لأن هذا الكتاب العزيز العظيم المجيد الكريم إنما نزل للتقرب إلى الله تعالى بتلاوته ولتدبر معناه والعمل به. قال الله عز وجل: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. لا بد أن نعرف معاني القرآن الكريم، وإلا ما الفائدة؟ الذي يقرأ القرآن ولا يعرف معناه كالأمي تماما. واسمع قول الله عز وجل: ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أمانية، أي إلا قراءة، فوصفهم الله بأنهم أميون، وصدق الله عز وجل.